مساء الخير عليكم بناتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم وصفة تاع جواز بسباس مرقة بيضاء بالدجاج. جوزوا معايا تشوفوا المقادير. نبداو بسم الله على بركة الله في المقادير. هادو هما المقادير تاع الجواز بسباس مرقة بيضاء. هنا راكم تشوفوا عندي كيلو بسباس منقيته وغسلته. نتوما جيبوا هذا البسباس اللي مدور، ما تجيبوش هذاك الطويل. عندي البطاطا، انا رافقته بالبطاطا. عندي حميصه مشمخه وطايبه نص طياب. عندي حبه بصل كبيرة. عندي طرف الدجاج على حسب العائلة، عود قرفه، ملح، فلفل كحل، راس الحانوت. هنا دوك نجوزو للبسباس. هنا راني غسلته حبات، ومن بعد كي نقطعوه نزيدو نغسلوه هكذا. الحبة الكبيرة نقسموها على 4 هكذا كيما راكم تشوفوا، والحبه الصغيرة نخلوها على 2 هكذا. كل حبه تكون كبيرة نقسموها على 4، وإلا كانوا صغيورين لا نقسموهم على 2. حنا دوكا هنا غسلناه ونقيناه، نزيدو نعاودو نغسلوه، يدخل ما بين الفلقات هذوك التراب هكذا. نقسمو كامل حبات على 4. هاكو تشوفوا راني نحلل لكم كيفاش تقدروا تغسلوهم. نزيدو نقسمو هذه الحبة، هاكو تشوفوا كيفاش. نتوما خيروا هذا اللي يجي ملحم هذا ويجي مليح هكذا. نقسموه على 4 كل حبه، ونقوه ونحولو هذوك الخيوط وهذوك الفوقاني نلوحوه، ما ديروش اللي خشين. هنا الحبة هذه الصغيرة نقسموهم هكذا على 2، والحبه هذه نقسموها على 4. هاكو تشوفوا كيفاش راني نقسم فيهم ومنقيين مليح. دوكا هنا ندو نغسلوه، وعندي هذا الموس من بعد نقطع به البطاطا من الدويورات. هنا بعد ما غسلنا البسباس وجبنا البطاطا قطعناها، نتوما ما ديروها خشينه ما ديروها رقيقه، متوسطه. وهنا البسباس غسلناه قطرناه، هاكو تشوفوا راهو كامل نقيقي. دوك نروحو نشعلو على طنيجره هكذا، نشعلو ونقصو النار، ما ديروهاش نار قاويه هكذا. دوك نخلو الطنيجره تاعنا تسخن ونجيبو اللوازم. هنايا نجيبو بعد ما سخنت نجيبو السمن والزيت. هنا عندي نص مغرفه سمن هكذا ولا ماغارين. المهم البسباس تاعكم ولا الخرشف يحبوا ليدام، خاطر ما فيهمش واش يطلقوا السوائل، يطلقوا الماء. دوكا هنا ندير 3 مغارف زيت معمرين كبار هكذا. نخلي هذيك الزبدة، السمن ولا الزبدة يذوب ويسخن هكذا. نخلو هذيك، نحبطو كامل هذيك السمن اللي درناه ونخلوه يسخن ولا زبدة. نحركو مليح حتى يسخن مليح باش ما يلصق لكمش الدجاج ولا اللحم اللي ديروه ما يلصقش. ونجيبو طرف تاع الدجاج. انا هنا درت طرف، المهم تكون يا لو كان تكون كركاسه، المهم ماشي شرط. نعرفوا البسباس حلو غير باش تجيكم المرقه حلوة. دوكا هنا نقلو هذاك الدجاج مليح يطلق على 2 جوايه. هاكو تشوفوا كي يسخن لكم الزيت ما يلصقش الدجاج ولا اللحم. نقلبوه هكذا، نخلوه مليح حتى يتحمر مليح ونقلبوه. هاكو تشوفوا كيفاش راهو. نزيدو نجيبو اللوازم. هنا عندي حبه بصل مسكربجه كبيرة. نعرفوا المرقه بيضاء تحب البصل، لازم ديروا البصل مليح، ماشي ديروا نص حبه ولا جوازات بيوضه كامل يحبوا البصل. وسكربجوه هكذا، نخلطو مليح هذاك البصل باش يدخل يتبل، ونقلوه مليح. البصل لازم يتقلى. نزيدو نجيبو التوابل. هنا عندي عود قرفه والملح ديروه على حسب العائلة، كل واحد يدير كي عينو ميزانو، يعود يدوزن يعرف هكذا. نزيد نحرك مليح هذاك الملح باش يدخل مليح في البصل والدجاج. وكي تكونوا تدوزنوا على نار قليله ما تخافوش. هنا عندي راس الحانوت هذا الاصفر، نتوما الاحمر ما ديروش في المرقه بيضاء، لازم هذا الاصفر فيه كلش. نقلبوا هذيك التتبيله مليح باش تدخل في الدجاج. نزيد ندير فلفل كحل. انا هنا عندي شوية، ما تكثروش فلفل الكحل، هذا يطلق الكحوليه. واللي عنده فلفل الكحل الابيض يدير الابيض خير. هكذا ندورو كامل هذيك التتبيله باش تدخل في الدجاج، والتقليه هي الصح. هنا هذا الدجاج باش يدي التتبيله ويجيكم مليح في التقليه. راكم تشوفوا كيفاش راني نحرك فيه. دوكا هنا نغطيه ونخليه راهو على نار قليله، البصل يطلق الماء، ومن ذاك طلوا عليه ساعة على ساعة ولوا ليه، ماشي كي تحطوه راكم تشوفوا كيفاش مازال فيه الماء. هذاك البصل كامل نتبل وما يولي ما يبانش. هكذا نقلبوا الدجاج تاعنا من تحت للفوق، هكذا نحركوه مليح باش ما يلصقش. هكذا ونخلوه، نزيدو نخلوه فيه المرقه، خلوه هنا اللي يتبن لكم الدجاج يوليكم حلو، ماشي من الضرب الاول تكبوا له الماء يجيكم صامت. دوكا نولو نزيدو نشوفوه، هاكو تشوفوا مازال فيه المرقه تاع البصل، تقدروا حتى تخلوه. ها هكذا راهو يتقلى مليح، هنا راهو يدي فيه بنتو. دوكا هنايا نمرق بالسخون، ما تكبوش على وديروا غير شوية، ماشي كي تعمروا له الماء يجيكم صامت الدجاج، ديروا له غير قسمه يطيب. هاكو تشوفوا هنا درت غير شوية. دوكا نجيب الحميصه تاعي راهي هنا نص طياب، طايبه بصح ناقصه، واللي مشمخينها لا يديروها من الاول. هكذا نحرك مليح باش يدخل هذاك les épices اللي درناهم في الدجاج والحميصه، نغطوها ونخلوها حتى يتشرب كامل هذيك la sauce. نزيدو نولو تشوفوا، هاكو تشوفوا هنايا كيفاش راه، ما زدتلو ni ما ni والو، تقدروا تزيدوا تخلوه. انا هنا نزيد نروح نجيب الخضرة تاعي، نحط البطاطا هي الاولى. هكذا تقدروا تنحوا الدجاج تحطوه في طبسي ما تردوه، انا ما نحيتوش، نحطوه من بعد نجبدوه بجيه. نتوما ما تخلوش الدجاج من تحت. هكذا نستفو كامل البطاطا هي الاولى من تحت. نعرفوا البطاطا والبسباس يطيبوا كامل كيف كيف، ما فيهمش روح. هكذا نستفو كامل البطاطا من تحت. دوكا نطلعوا الدجاج تاعنا من الفوق، نحطوه بجيه هكذا، ونكملوا نستفو داك البسباس. خاطر كان تخلو الدجاج من تحت ما فيهش يروح لكم كامل يتسنسر. هكذا دوك نزيد نجيب البسباس تاعي نستفو من هيه، نحطوه فوق البطاطا وحده قدام وحده، وما تحركوش كي طيبوا يطيب، ما تضلوش تخلطوا فيه بالمغرفه باش يبقى على حاله. نستفو وحده قدام وحده، وين كان الفراغ نديرو البسباس. هكذا دركا نزيد نجيب نرفد هذاك الدجاج تاعي نحطه فوق البسباس هكذا، ونولي نفرش الجهة اللي ملهيك هذه. هكذا دوك نسكم هذيك البطاطا تاعي ونزيد نستف كيما ستفت الاولين. حتى انا هنا راني درت quantité كبيرة، واللي عنده عائلة صغيرة ينقص، تقدروا اللي عنده عائلة زوج عباد ماشي كيما 7 ولا 8. انا هنا راهي تاع عائلة تاع شوية كبيرة. هكذا نستف كامل هذاك البسباس مليح، وين كان الفراغ ندير ويبقى كيما يطيب يبقى. هكذا نعرفوا البسباس هو يطلق الماء، خاطر الدجاج راهو طاب في بنتو، طلعناه من الفوق. دوكا هنا نسقم الدجاج تاعي نحطو من الفوق، نستفو هكذا نحيه بجيه. وكي تعودوا تمرقوا مرقوا بالسخون وما تكبوش على الدجاج، دجاج ولا لحم. هنا دوك ندير ال quantité اللي قيس باش طيب لي البطاطا والبسباس سخون، نحطو نسربي الماء، ما نديروهش فوق الدجاج. هاكو تشوفوا راني ندير بجنب. هكذا دوك نحرك الطنجره تاعي باش تدورك هذيك les épices كامل، هذيك البنه تاع الدجاج اللي طاب فيها الدجاج على البسباس. دوكا هنا نغطيه ونخليه. هاكو شفتوا المرقه اللي درتها، ما زدتلو ما والو، خليه يطيب على حاله. وإلا طاب لكم الدجاج نحوه. هنا كي نعرفوا دوك نشوفوا الدجاج لا طاب، نشوفوه بالموس. هنا راهو طاب، نحي الدجاج تاعي نحطوه بجيه، ونخلو الخضرة البطاطا والبسباس يزيدوا يجمروا. هكذا نحوهم ونحطوهم بجيه. نعرفوا الدجاج راه طاب غير في البنه، ما كبيناش عليه الماء، نحطوه بجيه ونهزهز الطنيجره تاعي نخليها. دوكا نعرفوا البسباس هاني نمسوه بالموس، مازال ما طابش، نزيد نخليه يجمر. هنايا نشوفوا دوكا هنا نجيب طبسي صغير ونجيب غراف نحو باش نديرو العقدة. هذه المرقه لازم تخلوها تبرد، كي نحوها نديروها في طبسي نخلوها تبرد، نحو شوية قسمه نديرو العقدة. دوكا هنا ما نزيدلو ni ما ni والو. هاكو تشوفوا هنا نحيت المرقه هذه نخلوها تبرد باش نديرو العقدة. دوكا نهزهز الطنيجره تاعي ونخليه، نعرفوه بلي البسباس يطلق الماء. هنا خلوه بعد ما بردت لي، عندي حبه بيض، عندي القارص، عندي معدنوس. هكذا نحطو المعدنوس ونحطو الصفار تاع البيض ونحركو هذيك الحبة تاع البيض راها باردة المرقه، نعصرو عليها القارص. هذه هي العقدة تاع جوازات بيوضه. اي جواز درتوه بيض ديروا له العقدة هذه هكذا. دوكا نخلط هذاك القارص مع البيض ولا المعدنوس. دوكا نديه للطنيجره. هنا انا ما نزيد نمرق ما والو، خلاص هذه هي العقدة تاعها. راهي هنا راهي مجمره لاباس عليها. كنت تشوفوا المرقه راني نوري لكم فيها عاقده. نكبوا هذيك العقدة ساير داير على الوجه تاع الجواز هكذا، وندوروا الطنيجره تاعنا باش تدور بهذيك العقدة. دوكا نغطيها ونخليها تزيد تجمر هكذا، وساعة على ساعة ولوا ليها. هنا خلاص راكو تشوفوا هنايا ما نزيد لهاش، هذه هي المرقه تاعها سوا سوا. كنطفي عليها كنت تشوفوا المرقه كيفاش راهي لابيه، هاني نوريكم فيها في المغرفه. دوكا نطفي عليها وتشوفوها في طبس التقديم. هنا راكو شفتوها في طبس التقديم مجمره وطيبة، كل حاجة على حالها ماشي محرحره. وما بقاني نقول لكم تبقاو على خير، نتلاقاو في ساعة الخير وشهيه طيبة.